عليكم، مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. اليوم معكم سيدة نجاة العوامي في قناتي. الوصفة تاع اليوم اللي هي لي بريوش مطلوبة بزاف من المشاهدين. سي دي بريوش فوغي بشوكولا ومن الفوق ديكوري افيك دي بيبيت او شوكولا. وصفة ناجحة 100%. وكاين اللي درت لهم لو سكرو، كاين اللي ما يحبش الشوكولا درت لهم هاد الحبيبات بلو سكرو. الوغ تفضلوا معايا باش نعطيكم المقادير. للمقادير تاع لي بريوش تاوعنا عندنا 50 غرام تاع الزبده، 25 غرام تاع الخميره، قريصه تاع الملح، لي بيبي دو شوكولا، عندنا 50 غرام تاع السكر كريستاليزي، لا فاني، 3 حبات ولاد الدجاج، 150 غرام تاع حليب دافي و 150 غرام تاع الماء، 500 غرام دو فارين. ندوزو لطريقه التحضير. ندير كاس تاع الماء دافي، نزيد كاس تاع الحليب دافي اللي قلنا 150 غرام، نفرغهم كيف كيف. نزيد نفرغ 25 غرام تاع الخميره، نحطها لداخل معاهم في السوائل. نزيد شويه تاع السكر، على بالكم الخميره تنفعل مع السكر، ونخلطهم مليح بلو فوي مانويل. نخلط مليح قبل ما نديرهم يتنعجنوا، لازم ندير هذه الطريقه. ونخلي الخميره تاعي تخمر، نخليها حتى تطلع. هاي طلعت لي. نكمل بقيه تاع السكر نحطهم من الفوق كما راكم تشوفوا. ونحكم ولاد الدجاج تاعي زوج اللي قلنا هما زوج حبات، نكسر الحبه الاولى ونزيد الثانيه. ونكمل المقادير. ندير لافاني يعني تعطيهم بونغو. نزيد ندير قريصه تاع الملح، كما تعرفوا الملح يعني يلعب دور مهم في لي بريوش في كلش. نخلط مليح، نخلط حتى يعني يكون عندي ان بون ميلونج بلو فوي مانويل. قلت لكم قبل ما نديرها في البيترا. نزيد نحط عليهم 500 غرام تاع الفارينه يعني موزونه، وهذا هما المقادير تاعها 500 ني بلوس ني موان. في البيترا ندير لو كروشي تاعي ا بروميير فيتاس، نبدا نخلط نخليها تدور. نزيد ندنا دوزيام فيتاس كيما نقولوا فيتاس موين لو طون. يعني حنا كنا ديجا خلطنا كامل المواد، دوك تقعد لي ديك الفارينه تندمج مع السوائل تاوعي. هاكو تشوفوا لاباط تاعي راهي تنعجن تجينا بزاف طريه وكما نقولوا لي كولونت. في هذه المرحله نقص شويه تاع لا فيتاس باسكو الزبده تاعي مازال ما درتهاش. وقلت لكم الزبده تكون بدرجه حراره الغرفه، وقطعتها اون بتي دي. نقص لا فيتاس كما راكم تشوفوا. نبدا هنا نزيد هذوك لي بتي بو تاع الزبده. علاش؟ باش يتخلطوا لي فاسيلمون. انا درتهم قطعتهم بالعين لي صغار ما رميتهاش طرف كبير باش تتخلط يعني بيان كوم يلفو. نديرها ا فيتاس موين يعني في 3 ولا في، ونخلي حتى يندمج. تشوفوا كامله ديك الزبده تدخل في هذاك الخليط. هاكو تشوفوا لا فيتاس كيفاش البيترا راهو يخدم. هنا سي بون لي كولونت يعني اون اوبتيان هاد لا كونسيستانس تاع لا بات. elle s'accroche كيما نقولوا. شوفوا راهي لا الي كولونت. هنا واش ندير طريف تاع الزبده ولا لا مارغارين في يدي. علاش؟ باش نحي هذاك اللي راهو لاصق في الكروشي ونسقمها باش ما تلصقليش في يديا. جو روتير لو بول يعني لو بول تاع لو بيترا، ونحبط كامل الحواف لي باروا اللي راهم سور لو كوتي. نحبطهم باش هكذا نخليها تخمر لي. راكم تشوفوا شحال شابه كيفاش هذا هو النتيجه اللي تحصل عليها. نغطيها ونخليها تخمر في غردها. دوك انا شوفوا كيفاش لاهي طلعت لي. ونحبط لها جو في لا ديغازي. هاكو تشوفوا نحبط كامل العجين هذاك باش نحطها سور لو بلان دو طرافاي. انا توجور كيما قلتوا هنا ندير شويه تاع الفارينه باسكو اللي فريمون كولونت لاصقه، وهذا هو البريوش اللي باش يجيكم ناجح لازم يكون هكذا يتلاصق. نستعين بشويه تاع الفارينه، اللي تحب دير شويه تاع الزيت، اللي تحب دير شويه تاع الزبده انتي وما عندك. ابداي تشطي يعني طميها كامل باش تجيك. ضربيها خطره زوج سور لو مار بيان سور. ومن بعد تيك واش ندير هنا كنتو تشوفوا شحال هي شابه. ندير لها توجور شويه تاع لا فارين في يديا ونقرصهم كيما نقرصوا بالسمن. فوالا نبوليوهم. ندير لي بيبي دو شوكولا ونعاود نغلقهم. فوالا جو فيرم بيان جو سود باش ما تخلي الشوكولا
سور لو ماربر ندير دي بتيت بول ونحطهم داخل السنيوه، نزيد حتى نكمل الكميه تاعي. ندير شويه تاع الفارينه، نعاود نحل لها بين يديا لي بيبي دو شوكولا اللي عندها تاع لي مورسو، اللي تحب دير شويه تاع المعجون، تو ديبون كل وحده وما حبت. فوالا هاكو تشوفوا نحطهم في السنيوه ولا نكمل الكميه. هاني كملتها. نحكم حبه ولاد الدجاج ندربها مليح مليح باش لا دوغور. نزيد لها شويه تاع لافاني باش نحو ديك ريحه تاع ولاد الدجاج. وعندي هنا قهوه عاديه طيبتها ونخلطها باش تعطيني اون بيل كولور. نخلطهم مليح مليح. فوالا. وهنايا يعني ديجا لا كويزين تاعي سخونه راهم بداو يخمروا. جو في باسي اون بيل ادورور فوقهم باش هكذا يعطوني اللون الذهبي اللي نحبه. نطليهم كامل يعني كامل حبات تاوعي نطليهم بالبانسو. كي نكمل ندير لهم شوكولا لي بيبي دو شوكولا. وكاين تحب دير لهم الفوق لو سكر، انا عندي اللي يحبوا ياكلوا في الدار بلو سكرو كيما كو شفتوا. نديرهم على 180 درجه بعد ما خمروا لي يطيبوا حتى ل 20 دقيقه. نديروهم في الكوشه. راهم وجدوا لي بريوش تاعي بيان دوري كيما حبيتهم، الله يبارك. هام ليك هادو درت لهم لو سكرو وهادو لهم لي بيبي دو شوكولا. ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه لانها راهي ناجحه 100%. هادو ما سيدي بريوش تاع الجمعه العشيه قهوه مع وليداتكم، يعني اللي عجبوهم يعني ولا عجبتكم الوصفه يعني نتوما تجربوها بيان سور وتعجبكم سيدي كومونتير بعثوا لي قال فوالا نجحنا فيهم ما نجحناش. ان شاء الله تنجحوا ودي جيم دي كومونتير. ونقول لكم الى الملتقى. سلام.